السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم المدربة أفراح من فريق الأستاذة مروة الجبوري والأستاذ حيدر العلي. اليوم أشوفكم الأرباح والعمولات اللي استلمتهن لهذا الشهر. شوفوا هنا، هذه الاسم مالتي أفراح حبيب، وهذه العمولة مالتي 394 دولار و95 سنت. فالحمد لله والشكر، هذه الأرباح اللي استلمتها. أنا محاضرة مجانية، طبعا هاي دائما إنه أحكيها. راتبي 230، واليوم من بيتي، الحمد لله والشكر، فضل لله سبحانه وتعالى ولهذه الشركة، استلم ضعف الراتب مالتي، والحمد لله والشكر، واني بين أولادي وبين عائلتي ومن داخل البيت على وقت الفراغ. فد مشروع حلو، مشروع ناجح، الحمد لله. طبعا اكتسبنا الصحة، اكتسبنا المال، واكتسبنا العلاقات الاجتماعية، انه تعرفنا بهواي اشخاص، الحمد لله والشكر، بهالمجال هذا اللي نطمح له انه تصعد الارباح اكثر واكثر، وإن شاء الله نحقق المراتب العليا بهالمجال هذا. أتمنى أنه الكل يستفاد من هالمشروع هذا، أتمنى أنه الكل يحقق أهدافه بهالمشروع هذا، أتمنى من الكل يستفاد من هالمشروع الحلو. مشروع بسيط، مشروع بفوائد. بهالمشروع هذا راح تقدر أنه تغير من حياتك إن شاء الله. يا ربي الموفقية لكل الأعضاء الموجودين ب DXN. تحياتي لكم.